تحيه عطره من محل كسرين احسن زبناء. اليوم ان شاء الله نحط لكم واحد الحلقه اللي هي خاصه بالاطفال، كتجمع ما بين اولاد وبنات بمناسبه اقتراب ذكرى المولد النبوي، وكذلك تقلب الجو. كما كتعرفوا كنحتاجوا بزاف الملابس، يعني كنحتاجوا لي بول، لي سوبول، لي سليب، لي تريكو ديال الصوفه. ان شاء الله اليوم غندير لكم واحد كوليكسيون اللي هي رائعه، خليكم تشوفوا معايا. الوغ اول موديل غنبدا به في هذه الحلقه كيخص البنات هو هذا التريكو هذا اللي كما كتشوفوا معايا فيه موديل جديد، فيه بزاف اللوينات. عندنا فيه هاد بعدا مونش غاغلون كما كتشوفوا معايا، ولو ستيل تاعو كيفاش داير في الجناب بحال محلول من الجنيبات، وفيه هاد اللعيبه هكا. الوغ فيه اللوينات، فيه هاد لو روز وفيه هاد لو فير، فيه الموطارد غزال مع ديغينز في النوار، وفيه البوردو. هذا ستيل زويون محلول من الجناب. الثمن ديال هذا التريكو هذا تيبقى ب 150 درهم. بالنسبه لي طاي المتوفرين فيه كيبدا في 6 سنين وكيسالي في 14 عام، يعني طاي شويه كبيره. الموديل الثاني هو هذا التريكو هذا اللي طويل، فيه حتى هو لوينات، فيه البوردو، فيه هاد الموتيف هكذا مكتوبه فيه يس بالنوار، فيه هاد الزيتي، وفيه لو روز بونبون. هادي تريكو ممكن نحطوهم مع دي جينز سينو مع الجين. الثمن تاع هاد التريكو هذا تيبقى حتى هو ب 150 درهم. الصوفه ديالتهم رائعه ما كتحببش. بالنسبه لي طاي اللي متوفرين فيه كيبدا في 6 سنين وكيسالي حتى هو في 14 عام. هادو دي طاي شويه كبار. وعندنا هاد الموديل اللي فيه تقريبا 3 كولور، فيه هاد النوار وفيه الموطارد البلون وفيه هاد الغوج حتى هو. الثمن تاعو حتى هو كيبقى ب 150 درهم. بالنسبه لي طاي دائما نفس لا ترونش، كيبدا من 6 سنين وكيبدا وكيسالي في 12 عام. وفيه لو غوز فيه 3 كولور، الغوز وفيه البلون وفيه الزرق. وعندنا هاد البول فيست هذا اللي هو فيه صديفات الوسط ومونش كما كتشوفوا معايا لارج اللي جديده، مونش غاغلون صاله زويونه، وفيه حتى هو لي كولور، فيه هاد الزيتي. بالنسبه لي طاي اللي فيه، بالنسبه لي طاي اللي متوفرين عندنا كيبدا هذا طايات كبار، كاين تقريبا من 10 سنوات وكيسالي في 14 عام. هاد التريكو بول فيست هذا الثمن تاعو تيبقى ب 140 درهم، نقصنا منه كان 160 ولا ب 140. الوغ عندنا هاد الغوب هذه اللي هي بالصوفه كما كتشوفوا معايا، وفيها دي بلي واحد البياس ديال الفلور من التحت. بالنسبه للوينات اللي متوفرين فيها 3 الوان، عندنا هاد الترابي وعندنا الموطارد وعندنا النوار، حتى هي كتجي رائعه في اللبسه هذه. بالنسبه للبنات اللي تيكونوا شويه ضعاف وطوال، الوغ الثمن ديالها كتبقى ب 160 درهم. ولي طاي اللي متوفرين فيها كتبدا في 8 سنين وكتسالي في 12 عام، لي طاي كبار. وعندنا هاد لي بول هاد لي تريكو عفوا اللي هما تاهما بالصوفه رقيقه. دائما كتلقاو عندنا المونش راغلون ستيل جديد. هادو دي تريكو اللي هما سامبل تيتماشاو مع كلشي، هادو مع لي جوب مع لي بونطالون، وفيهم اللوينات. عندنا فيهم هاد الموطارد وعندنا فيهم الكري وعندنا فيهم النوار. بالنسبه للثمن ديالهم تيبقى ب 95 درهم، يعني وجوده عاليه. ما تخافوش من الصوفه ديالتهم، ما كتوسعش وما كتحببش. لي طاي اللي فيهم متوفرين كيبداو من عامين وكيسالوا في 6 سنين. عندنا فيهم البوردو، عندنا فيهم الترابي، فيهم لو بلون، فيهم لو روز، وفيهم لو فير هاد الزيتي، والنوار اللي كيكون ستوندار كيتمشي مع كلشي. عندنا هاد لي بول فيست حتى هما هاد الموديل هذا ديجا شفتوه عندنا، اللي رائع حتى هو وجوده عاليه، يعني واخا كدار في لا ماشين ما تيوقع لي حتى شي حاجه. فيه لي كولور، فيه النوار. هادو تيكونوا بازيك تيتمشاو تما مع لي غوب، سو مع لي بونطالون مع لي جوب. دائما تيخصهم يكونوا عندنا في الدار. كنحطوهم من الفوق. فيهم النوار وفيهم البلو مارين كما كتشوفوا معايا، وفيهم البلون وفيهم لو روز. هادو دي طاي كبار اللي تيبداو تقريبا من 6 سنين 7 سنين كيسالوا في 12 عام.
الثمن تاعهم تيبقى ب 159 درهم. دائما كنعاود ناكد لكم ان الصوفه ديالتنا ما تخافوش منها، راه ما كتحببش وما كتوسعش، كتبقى بحال هكذاك، يعني كتبقى تلبس البنيه في الصوفه حتى كيصغر على البول. الوغ عندنا هاد لي تريكو هادو اللي كتشوفوا معايا فيهم واحد لابيس في لو كول ديالهم ديال الدونتيل، حتى هي كتجي رائعه. الثمن ديالهم تيبقى ب 85 درهم. بالنسبه لي طاي متوفر فيهم طايات كبار كيبداو تقريبا من 8 سنين وكيسالوا في 14 عام. طايات كبار هادو فيهم لو روج. بالنسبه لي بونطالون اللي عندنا هاد البونطالون هادو اللي هما تيبانوا بحال الكوير، مي هو لاطوال تقريبا كوير، كيبان بريون، كيجي زويون في اللبسه هادو. فيهم اللوينات، عندنا فيهم هاد لو غري فونسي، وفيهم النوار، وفيهم الغوج، عفوا فيهم هاد الباج مغلوق، وفيهم الزرق. هادو كيجيو رائعين في اللبسه، كيجيو مع هاد لي تريكو زوينين. مثلا نعطيكم ان اكزومبل بحال دابا هذا مع غري فون غري نوار، ونديروه مع هاد لو روز غيجي رائع على حساب الاذواق ديالكم، الاذواق كتختلف. وعندنا لي جين حتى هما متوفرين بالنسبه للبنيتات. المهم عندنا ان غران شوا استعدادا كما قلت لكم المولد النبوي. عندنا هاد لي فيست اللي هما ميني فونتر كوب جديده رائعين، هادو اللي هما في الغوز بونبون وفي الغوج. هادو بالنسبه للبنوتات كيبداو تقريبا من عامين وكيسالوا في 6 سنين 7 سنين. هادو كيجيو فنين معايا، انا تشهيتهم مع دي جيب يكونوا بليسي ولا جيب تاع الجين، وسينو كيكونوا مع دي كينز في النوار. الثمن تاعهم تيبقى ب 240 درهم. كما قلت لكم بالنسبه لي طاي متوفرين فيهم كيبداو من عامين وكيسالوا في 6 سنين. كما كتشوفوا معايا الكول فيهم الفويو، كول اتاشي مع لا فيست، وكيجيو ميني فونتر، كيجيو مقزبين من لاطاي. وعندنا هاد الساتان، هاد الجاكيت هادي اللي فيها هاد لابوند بريونط. هادو حنا حطيناهم مع واحد لا جوب كتجي رائعه حتى هي فيها البريون. الغابيل تاع هاد لابوند اللي كاينه في الجناب. هاد الجاكيطه عندنا فيها دو كولور، فيها لو روج وفيها هاد لو روز هذا. الثمن تاع الجاكيطه هذه كيبقى ب 165 درهم، والطاي اللي متوفرين فيها كتبدا من 4 سنين وكتسالي في 10 سنين. بالنسبه لي كولون كما كتعرفوا دابا بدا كيبرد الحال، البنات كنحتاجوا الكولونات بزاف ليهم. هذا تحط تلبسيه ليها، والفوق كتلبسي اي حاجه سوا تريكو سوا جاكيت كما كتشوفوا معايا، صوفتو زوينه، ما كيحبب ما كيوسع. والداخل ديالو يعني ما شوفوا الداخل تاعو كيفاش مبطن بالفولور، يعني تلبسوا البنيته ما تخافي لي قرصه هاد الصوفه لا والو. وفيهم الالوان بزاف، فيهم هاد البوردو، فيهم هاد الكغونه هادي موف مغلوق، وفيهم هاد لو فيغ. وعندنا هذا موديل واحد اخر، هذا ما مبطنش، فيه حتى هو تقريبا 4 لوينات، فيهم هاد البيج، وفيهم لو غري، فيهم لو بلون، وفيهم لو بلو مارين. الثمن تاعهم تيبقى كاين جوج موديلات، الموديل اللي مبطن كيبقى ب 90 درهم، والموديل اللي ما مبطنش كيبقى ب 80 درهم. كاين هذا الموديل اللي هو سامبل، حتى هو فيه 4 الوان كما كتشوفوا. شوفوا معايا في التحت ديالو كيفاش داير، يعني مستيلي من التحت. هذا تلبسوا مع البنيته مع ديغيز ولا مع بونطالون ولا مع الجين، وسورتو انا كنفضل ان البنت تلبسوا مع ديغيز، كيكون مريح بزاف وتيجي زويون مع دي بوط. فيه هاد لو بلون كاسي، وفيه هاد لو فيغ او، هاد لو فيغ او، وفيه لو روج. شفتوا معايا في داك البوش لتحت جا زويون، سامبل تري سامبل. والصوفه دائما كنأكد عليها راه ما كتحببش وما كتوسعش مع الصابون، يعني ماشي داك النوع اللي كتصبنا كيولي لكم مطاحين ولا كتقزبوا ولا كتبقى كما هي. وفيه النوار اللي هو بازيك تيتمشى مع كلشي، فيه نوار. بالنسبه لي طاي اللي متوفرين في هذا الموديل هذا هما طايات شويه كبار، كيبدا في 6 سنين وكيسالي في 12 عام. الثمن تاعو تيبقى غير ب 129 درهم، ثمن جد مناسب. وعندنا كذلك هاد اللوينات هادو اللي شفتوهم معايا في هذيك الحلقه، اللي فيهم هاد النجيمه تاع لي باييت اللي هي طوندونس كما كتشوفوا معايا منبت. فيه 4 الوان هاد الموديل هذا، فيه لو غري، فيه هاد لو روج، وفيه الغوز بونبون، وفيه الفيولي، وفيه البلون.
هذا الثمن تاعو تيبقى ب 120 درهم. بالنسبه للطاي متوفرين فيه كيبدا في عامين وكيسالي في 6 سنين. وعندنا هذا الموديل اللي فيه العوينات ديال البنوتات الصغيورين ديال البتيت في، كيبدا في عام وكيسالي في 5 سنين. بالنسبه للثمن تاعو تيبقى ب 119 درهم. وفيه 3 الوان، فيه هاد لو جون وفيه لو غوز بونبون وفيه لو غري. وكاين كذلك هاد الكاب هذا اللي رائع كما كتشوفوا معايا، فيه كابوش سامبل من القدام، فيه 3 الوان، فيه هاد لو روج وفيه هاد لو فيغ ميليتير وفيه هاد البلو مارين. كما كتشوفوا معايا الستيل تاعو هو ان تريكو على شكل كاب، شفتوا تريكو على شكل كاب. الثمن ديالو تيبقى ب 130 درهم. هذا دي بتي طاي تيبدا تقريبا في عامين وكيسالي في ديك 6 سنين هكذاك، يعني ماشي كبير بزاف. وعندنا هاد لي بونطالون اللي فيهم هاد الروبون ديال لي باييت، هما بحال الفلور، شفتوا معايا التيسو تاعو كيفاش داير كيفاش رطب. وفيه هاد لابوند هادي، وممكن تتمغي مع بزاف ديال التريكو عندنا، يعني بليزيور موديل. مثلا انا نقدر نحطو مع هذا فلو روج، شفتوا، سينو كتحطيه مع ان غري. هذا كيبقى اقتراح مع لو غري. هذا فيه جوج لوينات، هذا البونطالون هذا فيه هاد لو غري وفيه هاد الترابي هذا. الثمن ديالو تيبقى ب 150 درهم. بالنسبه لي طاي اللي متوفرين فيه كيبدا في عامين وكيسالي في 6 سنين. عندنا هاد لو ستيل هذا اللي هو ستيل ما يمكنش تلقاوه الا في كاساني. فيه 3 لوينات، فيه هاد البلون كاسي وفيه هاد لو روز وفيه لو غري. هاد الموديل هذا كيبقى الثمن ديالو الثمن تاعو ب 123 درهم. بالنسبه للطاي اللي متوفرين فيه كيبدا في 7 سنين وكيسالي في 10 سنين. عندنا هذا اللي هو بلون رائع، هذا فيه هاد الفلور كما كتشوفوا معايا. عندنا دي ستيل اللي هما رائعين ما يمكنش تلقاوهم في السوق. الثمن ديال هاد البول هذا تيبقى ب 99 درهم. هذا قطن وممكن نحطو فوق منه ان بول فيست. عندنا كذلك هاد الستيل هذا اللي فيه دونتيل في الكول، دونتيل وفيه دو كولور، فيه هاد لو روز وفيه لو غري كلير. عندنا هاد الموديل هذا حتى هو اللي حطيتو ديك الحلقه الفايته مع دي بول فيست عندنا في الزرق، سينو كنلبسوهم مع الابيض كيجيو رائعين مع دي جوب مع هذاك الكول كلودين تيجي زويون للبنيتات. الثمن ديالو هذا تيبقى ب 75 درهم. وعندنا هاد لي بول هادو اللي هما قطن ديال فروزن، الثمن ديالهم كيبقى ب 63 درهم. دابا وصلنا للغايون ديال لي غوب. عندنا هاد الموديل هذا اللي هو جديد، مبرة فلور محفره فيها هاد الموتيف هذا اللي هما طوندونس، وفيها اللوينات. عندنا هاد الخزي وعندنا هاد الموف وفيها كذلك هاد الموطار. هاد لا روب هادي هي من الداخل كما كتشوفوا معايا فيها الدوبلور ماشي مصوفه، فيها المبره رطبه من الداخل، دايرين الدوبلور من التحت واحد البياس ومن الفوق كلها مبره رطبه. الثمن ديال هاد لاغوب هادي كتبقى ب 250 درهم لان ستيل جديد. وبالنسبه للطاي اللي فيها كتبدا من 3 سنين وكتسالي في 8 سنين. هذه ممكن نحطوها مع دي بال تحت تتجي رائعه ودي بوط تجي زوينه، ستيل يعني ستيل موديل ما كاينش موديل جديد. وعندنا هاد لي غوب اللي وريتهم لكم هذيك الحلقه اللي فايته، هادو غوب بور فيت بو انيفرسير وشويه سخيخنين قطن وفيهم بزاف اللوينات. الثمن ديالهم كيبقى ب 105. هذا الموديل هذا ب 195 درهم. وكاين واحد الموديل اللي هو ديجا سولديناه، مثلا هذه كتبقى غير ب 130 درهم. هذه رائعه فيها هاد لي فلور 3 دي وفيهم بزاف لي كولور، فيهم لو جون فيهم لو فير فيهم لو سومون. الوغ وعندنا هاد الموديل اللي فيه دو بياس، هذه فيها البودي وفيها هاد لا روب هي بروتيل
لي موتيف. الثمن تاع هاد لاروب هادي كتبقى ب 180 درهم، وفيها لوينات، فيها لوينات. وعندنا هاد اللوين هذا، هاد لي روب هادو حتى كيتلبسوا عاد كيبانوا زويونين. دابا ربما ما يعجبكمش الستيل تاعهم، مي حتى تلبس عاد كتبان زوينه. الثمن تاعها كتبقى ب 180 درهم. عندنا هاد لي روب اللي فيهم كما كتشوفوا معايا الفوق ديالهم الصوفا، وفيهم الكول كلودين بيرلي، والتحت ديالهم فيهم واحد لابيس اللي هي بالتول ولي فلور خارجين منها. هادي ستيل ديال لي فيت. الثمن تاعها كتبقى ب 219. بالنسبه لي طاي اللي متوفرين في هاد لاروب هادي كتبدا من 3 سنين وكتسالي تقريبا في 7 سنين 8 سنين. وعندنا هاد لاروب اللي هي رائعه كما قلت لكم هذيك الحلقه. هاد لاروب هادي راه هي اللي كاينه دابا اخر ما كاين في السوق. هاد لاروب ديال تول. هاد ستيل خارج حتى بالنسبه للكبار، تيلبسوا عاد تحملوا البياس الثانيه. يعني فيها دو روب، الفوقانيه بالتول والتحتانيه بالقطن، قطن شويه سخيخن. فيها جوج لوينات. عندنا هاد ترابي وعندنا هاد لو بوردو. هادي الثمن تاع هاد لاروب هادي كتبقى 180 درهم. 180 درهم. ان ستيل اللي هو جديد. وعندنا هاد الموديل هذا اللي هو ستيل حصري عند محل كساني، اللي هي فيها تريكو بيرلي رائع كما كتشوفوا معايا، رائع. وفيه لا جيب بلون. هذا اونصومبل فيه دو كولور، فيه هاد المختدل وفيه لو روج، فيه لو روج. الثمن ديال هاد البيسه هادي كتبقى ب 250 درهم. الثمن ديالها كتبقى ب 250 درهم. بالنسبه لي طاي اللي متوفرين فيها كتبدا تقريبا من عامين 3 سنين وكتسالي في 8 سنين. وعندنا هاد الموديل هذا اللي فيه لي كارو كيجي رائع. هاد البيسه فنه، فيها اللوينات، فيها هاد البلون نوار، وفيها لو بيج اي نوار اي لو روج، فيها الحميمه. هذه حتى هي الميم طاي، كتبدا تقريبا من 3 سنين وكتسالي في 7 سنين 8 سنين. الثمن تاع هاد البيسه هادي، الثمن تاع هاد البيسه كيبقى ب 219 درهم. وعندنا هاد الموديل هذا اللي بقاو فيه غير جوج حبات، بقاو فيه غير هاد جوج حبات تقريبا. بقات فيها 6 سنين 7 سنين، وبقات فيه طاي وحده هي 6 سنين 7 سنين. فيه دو كولور، عندنا فيه النوار وعندنا فيه الترابي. الثمن تاعها كذلك كتبقى ب 219 درهم. كذلك كاين هذا الموديل ديال الفلور اللي هو رائع، فيه لي بيرل في لا سانتور. هذه تري شيك تري كلاس. فيها جوج لوينات، فيها البوردو، فيها هاد البلو مارين. وحنا كنبروبوزيوها مع هاد لو بوليرو. هو ماشي اوبليجي باش تاخذوه، مي من الاحسن يكون عندك بوليرو فوق منها، لان ما غاديش تجي شي حاجه تحت منها ولا شي تريكو طويل. البوليرو جا معاها رائع. الثمن تاع هاد لاغوب هادي كتبقى ب 260 درهم، والثمن ديال البوليرو تيبقى ب 95 درهم. 95 درهم. وعندنا هاد لاغوب هادي اللي هي بالبروكار. هادي حتى هي ستيل دو فيت، فيها دو كولور، فيها السومو، فيها لو بيج. الثمن تاع هاد لاغوب كتبقى ب 260 درهم. بالنسبه لي طاي اللي متوفرين فيها كتبدا في عامين وكتسالي في 10 سنين. فيها طاي كبيره. عندنا هاد لي جوب اللي هما يا بالصوفا كلوش، طايات صغار. هادي سامبل، وهاد ستيل فيه لي غايور، فيها لي كولور كتجي زوينه. هادي حتى هي مع ان تريكو في هاد البوردو سينو مع الموطا. الثمن تاع هاد لي جوب تيبقاو ب 95 درهم. وعندنا هاد لي جوب اللي قلت لكم فيهم هما بريون سواغي شويه بليسي، كنحطوهم مع دوك لي جاكيت اللي وريت لكم في اول الحلقه. الثمن تاع هاد لي جوب كيبقى ب 85 درهم. بالنسبه لي طاي كيبداو تقريبا من 4 سنين 5 سنين كيسالوا في 10 سنين. كبيره هي هادي، وفيهم بزاف لي كولور، فيهم الكري، فيهم داك الموف، فيهم واحد لو فير. عندنا هاد لي كولون، هاد لي كينز حتى هما نوار، هادو سامبل اللي فيهم هاد الغيبون ديال الزقلي. الثمن تاعهم تيبقى ب 123 درهم. بالنسبه لي طاي متوفرين فيهم كيبداو 3 سنين وكيسالوا في 7 سنين. وعندنا هاد الموديل اللي هو مبطن من الداخل كما كتشوفوا معايا، بريون ان ستيل زويون.
الثمن تاعو تيبقى حتى هو ب 129 درهم. بالنسبه لي طاي اللي فيه كيبدا هذا من عام وكيسالي في 12 عام، يعني فيه لي طاي من لي بيبي حتى الكبير شويه 12 عام. عندنا هاد البونطالون هذا اللي هو جينز، بالنسبه للبنيتات ام و ال و اكس ال خرطتو حتى ل 16 عام. هذا هو الطاي الكبيره، فيه اونبيسمون في الجناب نوار والوسط تاعو في البلو مارين والسنيسله فيه لتحت، كيجي زويون في اللبسه كما كتشوفوا معايا. الثمن تاع هاد الجينز هذا. وعندنا الموديل ديال الجينات اللي كما كتشوفوا معايا وريتهم لكم في الحلقه اللي فايته. عندنا هاد لو غري، عندنا هاد ديلافي، وعندنا هذا اللي فيه الغيبون هنايا فيه دو كولور. وبالنسبه للبنات الصغيورين عندنا لي جينز، وعندنا هادو فيهم لي زيماج امبريمي. الثمن تاع الجين تيبقى ب 80 درهم، وبالنسبه للكبار 100 درهم. بالنسبه عندنا هاد لي بونطالون هادو اللي فيهم لا جوب اتاشي، فيها دو بياس، فيها تول، وفيها هاد التيسو هكذا مصوف فيه البريون، فيها دو كولور. عندنا هاد لو بيج وعندنا هاد لو سومو. هادو طايات كبار، ممكن تلبسها بنيته عندها 5 سنين حتى 14 عام. الثمن تاع هاد لي بونطالون اللي فيهم لا جوب اتاشي كيبقاو ب 80 درهم. عندنا هاد الموديل الاولاني، عندنا هاد الموديل حتى هو الثاني ديال لي كولون اللي فيهم لا جوب اتاشي، رائع سبور كما كتشوفوا معايا، فيه لي بوش في الجناب. الثمن ديالو تيبقى ب 129 درهم. هذا نلبسوه مع تيشورت بول عفوا في النوار يكون، ولا دي باسكيت في النوار كيجي رائع سبور. وعندنا هذا الموديل حتى هو اللي هو فيه كذلك لابوش، فيه لا جوب عفوا اتاشي. هذا شويه كلاس كما كتشوفوا معايا، التوب ديالو رائع. الثمن تاع هذا الكولون هذا تيبقى ب 85 درهم. بالنسبه لي بوليرو كما كتعرفوا دابا بدا كيبرد الحال، هادو كيجيو مع لي غوب. عندنا هاد دو كولور هكا، في هاد لو روز بونبون و روز فوشيا. الثمن تاع هاد لي بوليرو هادو تيبقى ب 95 درهم. بالنسبه هاد الموديل هذا ديال لي تريكو كيجي حتى هو مع لي جينز ومع لي بونطالون، فيه 3 كولور، فيه هذا الموطاب وفيه لو روز وفيه الروج. الثمن تاع هذا التريكو هذا تيبقى ب 123 درهم. بالنسبه لاطاي اللي متوفره فيه كيبدا في عامين وكيسالي في 6 سنين. اوسي عندنا لي بول فيست، عندنا فيهم ان غون شوا، فيهم هادو اللي فيهم لي بايت هكذايا بريون، وعندنا هادو تري سامبل. هادو كيبقى الثمن تاعهم ب 120 درهم. عندنا كذلك هادو اللي فوق هنا، هادو تما تري سامبل، فيهم 3 كولور 4 كولور. هاد لو روز كلير وهاد لو روز فونسي، وعندنا هاد لا كولور هادي، وعندنا فيهم بلو بترول ولو غري. الثمن تاع هاد لي تريكو بول فيست كيبقى ب 100 درهم. وعندنا هاد الموديل هذا اللي هو رائع اللي فيه امبريمي. الثمن تاعو هذا كيبقى ب 133 كما كتشوفوا معايا، فيه تول امبريمي ان ستيل ديال العيد هذا. والموديل هذا حتى هو فيه لي هذا الثمن تاعو تيبقى ب 120 درهم. عندنا هاد لي جينز هادو اللي حتى هما كما كتشوفوا معايا، فيهم لارجونتي وقطعه بلارجونتي، هو يا في الغوز بونبون زويون قطن 100%. الثمن ديال هاد الكولون هذا تيبقى ب 100 درهم. بالنسبه للديتاي متوفرين فيه كيبدا في عامين وكيسالي في 6 سنين. بالنسبه للجاكيت الهدوم ديال البنيتات راه عندنا متوفرين تقريبا من عام ونص عامين حتى ل 14 و 14 عام. كل حاجه الثمن تاعها كيبداو تقريبا من 100 درهم وكيساليو في 200 درهم 230 ما كيتعداوهاش. عندنا فيهم بزاف لي موديل وبزاف اللوينات كما كتشوفوا معايا. لي جيلي كذلك كيديروا 100 درهم 130 درهم. هاد لي موديل هادو عندنا هاد لي جاكيت هكذا دايرين اللي كيكونوا امبريمي. عندنا هذا سامبل وعندنا هادو 200 درهم لان من الداخل ديجا مبطنين فيهم داك البولار من الداخل كما كتشوفوا معايا، فيهم بولار
وعندنا كذلك لي دودون حتى هما الثمن تاعهم تيبقى ب 200 درهم، فيهم دي طاي كبار وبزاف لي كولور اللي فيهم. وعندنا لي جوغينغ اللي فيهم 3 بياس تاع البنات، فيهم اللوينات. عندنا هذا الكريفي بونطالون في الازرق، وعندنا كامل كله كري فيه لي بايط وفيه واحد الغيبون ديال المبره في الجناب 3 بياس. الثمن تاع هاد لي سورفيت هادو تيبقاو ب 180 درهم. وتحت هاد البوردو تا هو جا زويون فيهم، ولو غوز فيشيا كيبداو تقريبا من عامين وكيساليو في 10 سنين. الثمن تاعهم تيبقى 180 درهم. هاد لي جاكيت هادو اللي ميزه تاع هاد الحلقه ديال البنات كيبقاو ب 70 درهم فقط. الجاكيت عرفتي مقطنين من الداخل وسخان وفيهم دي غون طاي. شوفوا معايا كيفاش دايرين من الداخل، يعني كتلبسيها سخونه. الثمن تاعها كتبقى غير ب 70 درهم. دابا غادي نتحولوا للغايه واللي كيخص الولاد. اول موديل غنبدا في هذه الحلقه في المكان ديال الاولاد. عندنا هاد الجاكيت هذه اللي هي كوير ميني. الثمن تاعها كتبقى ب 250 درهم. بالنسبه لي طاي اللي متوفرين فيها كتبدا من 3 سنين وكتسالي في 7 سنين. دائما كتشوفوا معايا حنا التطن عندنا دائما كنركزوا عليه باش يكون صحي للوليدات، ما يكونش كيديرونجيهم من الداخل. هذه راه الداخل ديالها فيها فلو مبر من الداخل. كما قلت لكم لي طاي اللي متوفرين فيها كتبدا في 3 سنين وكتسالي في 7 سنين. الثمن تاعها كتبقى ب 250 درهم. عندنا هذا الموديل الثاني اللي هو الجين، تا هو مبطن من الداخل، فيه 3 كولور. عندنا هذا اللون هذا، عندنا هذا البوردو هادي، وستيل اللوراني اللي تقريبا ميليتير في الازرق. هاد الجاكيت هادو الثمن تاعهم تيبقى ب 129 درهم، ودي بتي طاي اللي كيبداو من عام وكيساليو في 5 سنين. بالنسبه للسراول ديال لي بيبي عندنا تقريبا تيبداو من عام حتى 3 سنين 4 سنين، كيبقاو ب 100 درهم. عندنا فيهم ان بليزيور موديل غون شوا. بحال دابا مثلا عندنا هذا الموديل هذا اللي هو فيه لي بياس هنايا مسخين. عندنا هذا اللي كتلقاو معايا ما فيش السلسله وما فيش كديرونجي البيبي، فيه بوند من التحت. الثمن ديال هاد لي بونطالون هادو تيبقى ب 100 درهم. مثلا عندنا هاد الستيل هذا حتى هو كما كتشوفوا معايا بليزيور موديل، الثمن تاعهم تيبقى ب 100 درهم. وعندنا هاد الموديل اللي هو مدوبل فيه البروتيل كيجي رائع في اللبسه. هذا الثمن تاعو هذا البونطالون هذا ب 130 درهم. سولدي كنا كنبيعوه ب 160 درهم. هادو انا حطيت معاهم هاد لي تريكو هكا كيجيو رائعين ديال الصوفا بول فيست. كيجي الغابيل تاع هاد الباج رائع مع فيه. بالنسبه لي بونطالون ديال لاطوال حتى هما عندنا مدوبلين. هادو دي بتيت طاي، غنبداو دابا بلي بتيت طاي هما الاولين كما كتشوفوا معايا. هادو كيبداو في 6 سنين وكيساليو في عامين. الثمن ديالهم تيبقى الثمن تاعهم شحال تيبقى ب 129 درهم. تيبداو من 6 شهور حتى ل 3 سنين تقريبا. فيهم اللوينات، فيهم هاد الدم الغزال، فيهم النوار، وفيهم البلو مارين، فيهم الزيتي، وفيهم لو باج. بالنسبه للتريكو عندنا بليزيور موديل ولوينات بزاف. بحال دابا هذا فيه لي غايور البلو مارين والبوردو والبيض. وعندنا هذا اللي فيه حتى هو الاورانج والبلو سيال، الصديفات في الجناب، ولي شوميز حتى هما شويه سخيخنين. هادو ممكن تلبسيها تحت من التريكو كتجي زويونه. مثلا هذه نقدروا نحطوها مع هاد لا كولور هكذايا ومع ان بونطالون كتجي زويونه ستيل ديال العيد. بالنسبه للتريكو ديال لي بيبي حتى هما عندنا ديال الصوفا ومقطنين من الداخل، فيهم البولير كما كتشوفوا معايا بحال ان مونطو هو تريكو. عندنا هذا الموديل اللي حتى هو سخيخن ان مونطو بور بيبي. وعندنا هاد لي تريكو كما قلت لكم الثمن تاعهم تيبقى ب 120 درهم. هادو اللي وريتكم بحال لي مونطو تيبقاو ب 150 درهم هادو بور بيبي. عندنا هاد الدودول هادي الثمن تاعها تيبقى ب 200 درهم. شوفوا معايا من الداخل كيفاش كتلقاوها، فيها البولير يعني ماشي مبطنه بالبوليستر، مبطنه يا اما بولا يا اما بفلو. عندنا هذه حتى هي الثمن تاعها كتبقى 200 درهم. يعني بالنسبه للجاكيت راه عندنا ان غرون شوا. عندنا هاد لي فيست اللي ديجا شفتوهم معايا في الحلقه اللي فايته، رائعين. هذا ستيل جديد كيجيو طوال هادو على عكس الاخرين مقزبين، هادو كيجيو طوال.
تلبسوا مع ان بونطالون دو جين، سينو مع بونطالون لاطوال ولا مع قطيفه على حساب اللي متوفر عندك. الثمن تاعهم تيبقى ب 160 درهم على شكل مونطو اون فيست. عندنا هاد لي فيست حتى هما اللي هما كلاس، فيهم دو كولور، فيهم هاد البلو وفيهم لو نوار. الثمن تاعهم تيبقى ب 160 درهم. هادو حتى هما كنحطوهم مع ان بونطالون ديال لاطوال ولا جين كحل، تيجيو رائعين. عندنا هاد لي فيست لي بول فيست حتى هو ديال الصوفه اللي فيه سلسله ستيل زويون، فيه واحد لومبيسمون في الظهر، فيها دي كارو. الثمن تاعو تيبقى ب 119 درهم. بالنسبه للتريكو عندنا فيهم حتى هما ان غران شوا، تقريبا عندنا من عام حتى 12 عام 14 عام. مثلا عندنا هذا كما كتشوفوا معايا زويون، فيه هاد لومبيسمون هكذا ترابيه. الثمن تاع هاد التريكو هذا تيبقى ب 119 درهم. عندنا في هاد لو غري هذا، عندنا هذا اللي فيه لي غايور صديفات، هذا رائع، فيه لو جون و الكري كيجي زويون. الثمن تاع هذا التريكو هذا تيبقى ب 113 درهم. عندنا هذا الموديل اللي هو فيست، الثمن ديال هذا تيبقى ب 130 كما كتشوفوا معايا، لوين فيه باج. وعندنا هذا الموديل اللي فيه 3 كولور، فيه هذا الكري وفيه الموطار وفيه لو روج. هادو تيجيو مع ان بونطالون في بلو مارين سينو ان جين. الثمن تاعهم تيبقى 130 درهم. بالنسبه للطال متوفرين فيهم كيبداو من عام وكيسالوا في 5 سنين. هذا الموديل حتى هو اللي فيه صديفات في الجناب، وكنأكد دائما كنقول لكم بان الصوفه ديال الكتاني راه ما كتحببش وما كتوسعش. الثمن ديالو تيبقى ب 119 درهم. لي كابوش هادو اللي هما سخيخنين ديال الوليدات، فيهم جوج لوينات، كيبداو تقريبا حتى هما من عام حتى 6 سنين، فيهم بزاف الالوان. الثمن تاعهم تيبقى هادو ب 80 درهم، اللي فيهم السلسله في الجنب 80، واللي مسدودين في هاد التيسو هذا تيبقاو ب 70 درهم. عندنا هاد لي جيلي لي دودون تيبقاو الثمن تاعهم ب 150 درهم. عندنا هاد لي جيلي هادو اللي هما عباره عن جيلي دودون، الثمن تاعو تيبقى جد مناسب، فيه ب 120 درهم، فيه دو كولور. عندنا هاد الموديل هو نوار فيه الكابوش، وهذا ما فيهش الكابوش، 120 درهم. عندنا لي بول فيست كذلك اللي كيحتاجوهم بزاف بالنسبه للوليدات. عندنا هاد لا كولور هذه هي الروج، وعندنا لو غري كما كتشوفوا معايا، فيهم لو بلو سيال. الثمن تاع هاد الموديل تيبقى ب 119 درهم، فيهم لي طاي حتى ل5 سنين، طاي كبيره. وعندنا هذا الموديل اللي هو فير ميليتير، وفيه حتى الكاكي، فيه امبريمي هنايا فيه هذا لو باطو هكا. راه عندنا دي بونطالون في هاد لا كولور هادي، ديغرادي ديال هاد لا كولور هادي. الثمن تاع هاد البول فيست تتبقى ب 95 درهم سولدي. الوغ الموديل الرابع ديال لي بول فيست هذا اللي فيه لي غايور، فيه بزاف لي كولور، فيه هاد البلو مارين، فيه لو غري وفيه الموطارد وفيه لو روج. هاد الموديل هذا تيبقى الثمن تاعو 120 درهم. 120 درهم. بالنسبه للطاي متوفرين فيه كيبدا من عامين كيسالي في 6 7 سنين. وسي عندنا لي تريكو كما كتشوفوا معايا، كيبداو من عامين وكيسالوا في 6 سنين. عندنا هاد الموديل اللي هو سامبل، فيه 3 الوان، فيه الازرق وفيه لو غري. هذا موديل واحد اخر حتى هو ازرق. الثمن تاع هاد لي تريكو كيبقى ب 120 درهم. عندنا هاد الموديل حتى هو اللي فيه لي كولور، الارض ديالو زرقاء. الثمن ديالو كيبقى ب 119 درهم. بالنسبه للطاي متوفرين فيه كيبدا في عامين وكيسالي في 6 سنين. فيه اللوين، فيه هاد الزرق وفيه الحمر، ها الحمر ديالو. بالنسبه لي بونطالون ديال لاطوال سخيخنين، عندنا هاد الموديل هذا اللي هو غري، هذا اللي كيكون كنحطوه مع لي فيست، كيجي رائع مع لي فيست اللي وريتكم هنا، اللي كيكون ب 160 درهم، فيهم دو كولور، كيجي رائع هذا مع لي فيست. الثمن تاع هاد البونطالون هذا تيبقى ب 120 درهم. اوسي عندنا هاد لي جاكيت هادو
كما كتشوفوا معايا الستيل تاعهم كيفاش داير، ستيل جديد. لي مونش فيهم امبياسمون، شوفوا معايا من الداخل. الثمن تاع هاد لا فيست هادي جاكيت عفوا كتبقى ب 350 درهم. بالنسبه لاطاي اللي متوفر فيها كتبدا من 3 سنين حتى ل 7 سنين 8 سنين. لي بونطالون السراول ديال الدراري حتى هما راه عندنا ان غون شوا. الاخوات اللي كيبغيو لا طوال راه متوفره في الزيتي، متوفره في الازرق، متوفره في النوار. بالنسبه للجين كاين هذا اللي هو غري نوار، تيجي زويون. هذا سليم رائع في اللبسه، يعني كيبين لا فورم ديال الوليد. الثمن ديالو تيبقى ب 100 درهم. شوفوا معايا المانكان لابسه. وعندنا دي جين اللي هما سامبل، وعندنا دي جين اللي فيهم لا بوند لتحت. دابا هاد الجين هذا حتى هو راه كوب ديالته زوينه، واللي زوين فيه انه فيه طاي كبيره. هذا ممكن تلبسو 16 عام. هذا الثمن تاع هاد الجين هذا تيبقى ب 135 درهم. اون غون طاي كما كتشوفوا معايا. وعندنا هاد الموديل اللي هو فيه لا بوند لتحت. هذا الثمن ديال هذا كيبقى ب 100 درهم حتى هو، فيه لي طاي. عندنا هاد الجين حتى هو هاد لا كولور هادي، حتى هي فيها طاي كبيره كما كتشوفوا معايا حتى 16 عام. الثمن تاع هاد السروال هذا كيبقى ب 100 درهم. نوريكم لاطوال عندنا مبطنه، يعني بلا ما تلبس، بلا ما يحتاج الوليد يلبس تحت منه سروال، مبطن من الداخل. الثمن تاع هادو اللي مبطنين كيبقى ب 149 درهم. فيهم اللوينات، فيهم الازرق، وفيهم الكحل. عندنا هاد لي كابوش ديجا شفتوهم معايا سبور. هادو تيمشيو مع دي بونطالون جوغين، فيهم لي كولور، فيهم لو روج وفيهم هاد لو موطا. الثمن تاع هاد لي كابوش تيبقاو ب 150 درهم. بالنسبه لي طاي متوفرين فيهم تيبداو تقريبا من 6 سنين 7 سنين حتى 12 عام. عندنا هاد لي جاكيت سبور، هذا كتبقى ب 200 درهم هادي، لانها مبطنه من الداخل بالبولير. هادو تيبقاو هنا ب 120 و 150 على حساب الموديل سولدي. بالنسبه للتريكو عندنا هذا الموديل اللي هو سامبل فيه 3 كولور. عندنا هاد لا كولور اللي انا هازه، الثمن تاعها كتبقى ب 119. بالنسبه لاطاي من 3 سنين حتى 7 سنين. وعندنا هاد لا كولور اللي هي بيج والنوار اللي كيبقى ستوندار تيتماشى مع كلشي. وعندنا هاد الموديل اللي فيه البابيون، فيه حتى هو 2 كولور. عندنا هاد الموديل، هاد لا كولور هذه ترابيه، وعندنا هاد لو فير. حتى هي الثمن تاعها كيبقى ب 119. بالنسبه للطاي كتبقى ب 100 من 3 سنين حتى 7 سنين. شوفوا معايا الموديل تاعو كيفاش داير، فيه فتيحات في الجناب قدام عفوا، والمونش غاغلون، فيه مونش غاغلون. بالنسبه لي بونطالون ديال جوغينغ عندنا حتى هما ان غون شوا. بالنسبه لي بونطالون عندنا ان غون شوا. هذا الموديل هذا داير 80 درهم، فيه بليزيور موديل بليزيور كولور. وعندنا هذا الموديل الثاني اللي فيه 3 لوينات، فيه هذا لو غري كلير، وفيه لو غري فونسي، وفيه لو روج. هذا البونطالون هذا الثمن تاعو جوغينغ تيبقى ب 125 درهم، مبطن من الداخل. فيه كما كتشوفوا معايا هو ان بونطالون جوغينغ، ولكن راه فيه تبطين من الداخل سخيخا ديال فصل الشتاء. الثمن تاعو تيبقى ب 125. عندنا هاد لي تريكو هادو سولدي، كيبداو تقريبا في لاطاي من عام ونص حتى ل 7 سنين. الثمن ديالهم تيبقى غير 85 درهم، وكاليتي زوينه فيهم. شفتوا معايا، وفيهم لوينات بزاف. دي موديل كاين اللي فيه الكابوش وفيه السنسله، شفتوا. الثمن تاعو تيبقى ب 85 درهم سولدي. فيهم بزاف اللوينات، مثلا هذا حتى هو فيه الكابوش، وكاين اللي فيه صديفات القدام. هانتوما هذا طاي كبيره، شفتوا.
حتى هو 85. يعني عندنا بزاف اللوينات ممكن تقربي ليهم لي كولور. عندنا هاد الموديل ديال لي جاكيت اللي هي طويله ميليتير، فيها دو كولور، فيها هاد الخزي والبلو مارين، وفيها هاد لورانج الكتريك. الثمن تاع هاد الجاكيت هادي في الاول كنا حطيناها ب 390 درهم، ودابا تصولدات ل 200 درهم، يعني من 390 حتى ل 200 تقريبا ناقص 50%. طويله كما كتشوفوا معايا بحال ان مونطو، ومن الداخل راه سخونه، شفتوا 200 درهم سولدي. وعندنا هاد دو مونطو اللي بقاو، شوفوا معايا حتى هما ستيل جديد اللي هو طويل، فيه لي كارو، فيه الكابوش، فيه دو كولور، فيه الروج وفيه هاد الكارو بالابيض والكحل. الثمن تاع هاد لي مونطو هادو بالكاشمير تيبقى ب 199 درهم سولدي. كان الثمن الاول ديالو 280 ولا ب 199 درهم. بالنسبه لهاد لي فيست ديال الجين عندنا المونطو اون جين ومبطل الداخل، من الداخل تاعو فلور كما كتشوفوا معايا، لا كولور ديالته هي غري نوار. الثمن تاع هاد المونطو لي اون جين تيبقى ب 350 درهم. بالنسبه لي طاي متوفرين فيه من 4 سنين حتى ل 10 سنين، ستيل رائع. عندنا هاد تريكو اللي هو سبور، فيه هاد التروك هكا من القدام، الثمن تاعو كيبقى ب 120 درهم. بالنسبه لي طاي متوفرين فيه من 4 سنين حتى ل 8 سنين، الثمن تاعو تيبقى ب 120 درهم. وفيه دو كولور، فيه هاد الموطارد وفيه النوار، هذا ان ستيل سبور. وعندنا هادو اللي وريتهم لكم في الحلقه الفايته، هادو دي غون طاي دي بول اللي هما مقطنين، الثمن ديالهم تيبقى ب 120 درهم. دي طاي كبار فيهم بليزيور كولور، هاد لو روج، هاد لو فير، وهاد الترابي ولورانج. وعندنا هاد لي تريكو هكذا بالصوفه، حتى هما طاي كبيره، هادو كيبداو في 4 سنين وكيساليو في 14 عام. الثمن تاعهم تيبقى ب 143 درهم. فيه 3 كولور، فيه هاد البوردو وفيه هاد لو فير وفيه البلو مارين. وعندنا هاد لا كولور حتى هي هاد الزرقاء هادي، الثمن ديالها كيبقى ب 143 درهم. بالنسبه للطاي من 6 سنين حتى ل 14 عام. وبالنسبه للجين اللي قلت لكم، عندنا ان غران شوا في لي جين تاع الدراري. مثلا عندنا هذا اللي هو فيه بوند من التحت، شفتوا معايا الستيل تاعو كيجي رائع، المانكاه لابسه. الثمن تاع هذا البونطالون هذا تيبقى ب 100 درهم. وعندنا هاد لي سوبول اللي تيتلبسوا تحت من الحوايج، هادو رائعين بالنسبه للاخوات اللي كيبغيو يلبسوا لبناتهم هاد لو كول اللي ماشي طالع، ماشي غون، ماشي غولي، وماشي يعني ماشي هابط هكا على العنق، كول طالع شويه، في كول اوفيسي كيقبض يعني عفوا كيجي مقبوط على العنيق على حساب البرد. فيه اللوينات 3، فيه هاد لو باج وفيه هاد لو غري كلير وفيه الغري فونسي. هادو داو من الاخوات اليونيسكس بالنسبه للبنات وبالنسبه للولاد. الثمن تاعهم تيبقى ب 100 درهم. وعندنا كذلك هادو اللي فيهم لي غايور، حتى هما الكل تاعهم طالع، هادو يعني كيحافظوا على الوليد من البرد، كيقبطوا العنيق، وفيهم بزاف الالوان. عندنا كما كتشوفوا معايا فيهم هاد لورانج، فيهم لي سامبل، فيهم هاد لو روا. هادو الثمن تاعهم تيبقى ب الثمن تاعهم تيبقى ب لي تريكو اللي قلت لكم تيبقى ب 70 درهم. هذاك السكر هكا. عندنا هاد التريكو هذا اللي موديل زويون رائع، مونش غاكلون كما كتشوفوا معايا. عندنا حنا لا كوب ديال لي تريكو اغلبيه كتلقاو مونش غاكلون. الثمن تاع هاد التريكو هذا تيبقى ب 130 درهم. بقاو فيه جوج حبات. بالنسبه لاطاي كيبدا من 4 سنين وكيسالي في 8 سنين. وعندنا لي فيست اللي هما فيهم غون طاي بالنسبه للولاد اللي كيبغيو يلبسوا لي فيست. الثمن تاعهم تيبقى ب 150 درهم تقريبا حتى 16 عام. هادو دي غون طاي كما كتشوفوا معايا كيبداو من 12 عام حتى 16. وعندنا كذلك لي دودون اللي ان غون شوا فيهم، اللي فيهم كاين اللي كتلقاو فيها دو بياس فيها البولير. الثمن تاع هاد لي دودون هادو تيبقى ابتداء من 150 درهم.
يعني الثمن الاقصى هو 200 درهم. بحال دابا دودونه مدوبره كتبقى ب 200 درهم. مثلا عندنا هذه ب 150 درهم. يعني على حساب الموديل تاع لا دودون شحال كيفاش داير، كتبقى ما بين 150 و 200 درهم. وعندنا كذلك لي جوغينغ، عندنا هاد لي دو موديل، هاد الموديل عفوا اللي هو فيه دو كولور، فيه نوار وفيه هاد لو فير، فيه لي بوش اون بيسمون بالكوير كما شفتوا معايا. الثمن ديالو تيبقى ب 200 درهم. بالنسبه للطال اللي متوفرين فيها كتبدا من 4 سنين وكتسالي في 8 سنين. وعندنا هاد الموديل اللي هو مبطن، حتى هو رائع. هاد الموديل فيه دو كولور، فيه هاد لو غري وفيه لو بلو مارين. الثمن ديال هاد الجوغينغ هادي كتبقى ب 220 درهم. هادي عفوا الزرقاء ب 220 درهم على حساب الموديل ديالها، وهادي كتبقى ب 160 درهم. ولي بونطالون جوغينغ حتى هما عندنا نوار اللي هما مبطنين بالفولور من الداخل. هادو راك وريتكم بزاف ليغو ديال الوليدات، ممكن نغيوهم معاهم. الثمن تاعهم تيبقى ب 150 درهم. بالنسبه للطاي اللي متوفرين فيهم من 6 سنين حتى ل 12 عام. عندنا هذا الموديل اللي هو نوار سامبل، وعندنا هذا اللي فيه هاد لابوند في الجناب حتى هو ب 150 درهم. هادو راه دي غروند طاي اللي ممكن يلبسها الوليد عنده 14 عام 15 عام يلبسها. وعندنا هاد لا جوغينغ هادي اللي هي قطن خفيف كما كتشوفوا معايا، فيها لي مونش، فيها اون بياسمون ميليتير في المونش، فيها حتى في الكتيفات. الثمن تاع هادي كتبقى ب 193 درهم. بالنسبه للطاي اللي متوفره فيها من 4 سنين حتى ل 8 سنين. وعندنا هذا الموديل اللي هو دائما تيكون في كساني، الثمن تاعو تيبقى ب 160 درهم، وبقاو فيه 4 الحبات. هذا حتى هو كاليتي رائعه، يعني واخا كتشوفوا البلو مارين ما كيطلقش في الكري وصبن ورد. الو اخواتي واخواني، وصلت معكم لنهايه الحلقه. كما شفتوا معايا اليوم حطيت لكم كوليكسيون جديده. ترقبوا معي دائما كل اسبوع، غيكون ان شاء الله عندنا الجديد. ودائما كساني كتجيب لكم غير الجديد وموديلات اللي حصريه. وما تنسوش انكم تبارطاجيو معنا لي فيديو مع صحاباتكم ومع صحابكم، وشجعونا بلي جيم والضغط على الزر باش دائما يوصلكم الفيديو ديالنا. مع السلامه.